مرحبا مرحبا. عم بسمع انه نزع ستيله وشلح جلده بعد بكيفه، بده attention الناس تتابع كل جديده. طب قولوا لي كيفه؟ عمى بعيون عيونك العمى، ولا بدنا نعلمك الحكي، بدك ترجمان بحلفته يفهم عليك، لسه بتحكي لي كلمة بالشرق وكلمة بالغرب، فهمان على حالك انت. وهذه أجدد إصدارات الشامي كيفو اللي أطلقها امبارح وبدأت تحقق تفاعل عند الجمهور. لا ولا لك هالأمة الزراطة لا. والله كيفو هي مشروع موسيقي استثنائي، له حالة خاصة، يا بيعمل حالة يا اما رح يكون غريب بال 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 يا اما رح يكون غريب بال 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 رح ابقى دائما عم بطرح تجارب موسيقية جديدة، لانه اول مرة انطرحت وين كانت تجربه موسيقية جديدة، ويا ليل ويا العين وصبرا وكيفو هي تجربه موسيقية جديدة. جديدة هاي؟ اي والله جديدة. الغربي والشرقي مع بعض مثل الشامي المعتاد يعني، وان شاء الله يحبوه. مزبوط، يعني بدك تقول لي لسه عندك هيك فهمي امر. عم نحكي عن شيء كثير جديد، صعب ما تعمل هالقد مراهن عليها، حلو، بس انه اذا صابت فهي حالة. بيكون حظك ونصيبك، اللي فين ما صابك بده يصيبك. في شيء جديد من حيث الموسيقى، فكرة ال deep house مع الدربكة في شيء جديد مجنون. شلون الهون هون مجنون ولا هذا؟ لك شوية العلي اللي براسه بجوز راحوا مع بعض حاجته. جديد عليك؟ مش كثير علي، جديد كثير على الناس، انه انا بعمل لهم هدول بالمطبخ بالاستوديو. شو هالحكي دهيمون؟ وعم تتمسخر كمان؟ وحبيت طلع الفيديو كليب والموسيقى كلياته مع العائلة مع الله يفجعني بهالعيلة، على الناس اللي كلنا من روحنا الغنية، بجنانها بهضامتها بكل. ولك العمى بعيون عيونك ما اجحشك ولا تصمة، ولك رح موت حاليها منك. عم بحكي عن علاقة سابقة، وغالب العلاقات السابقة بتطرح بطريقة سلبية. آخ يا أستاذ ناجي، ولك ما حابي هالدنيا لهف قلبه قد ما لهف قلبي. فحبيت أنا تكون كمان سلبية بس بطريقة مهضومة، فيها شوية جزء من الشخصية تبعي اللي هي شوي متهكمة، ما حقول متنمرة. إيه حوجة بقى وست بوزك ولا فلفسة، فهمون؟ ما طالب منك تشرح لي، بعرفك بهيمة. فيها شيء من ال romance، فيها شيء من الغضب الحنين، فيها حنية، فيها هضامة، في غنية مجنونة، فيها كل شيء. لك حاجتك لا بتعجني ولا تضرب بنياعك صحيح وعم تضيع لي هالوقت كله. أنا حسيت عم بتغيظها بس. العمى مسحك مثل الهم على القلب. انه فينا. الله يسعدها بس تسمع الأغنية. أصلا من ثيابي مفاتيح الحجي. أيوه. عم في عيون عيونه إذا صحيح، ولك شو حبة بالنسوان فبس بدي أفهم. دايما لوكاتك مختلفة، دايما عم تعمل ترند أصلا، إن كانوا بس ال music video بس عم بيصيروا ترند، يعني الشباب كلها عم تتبع style ك. يا والله كله منك، والله ما في طابور خامس وانت موجودة، بدكم تركبوني يا رون يا اولاد الكلاب، بي عطى الله عليكم وعلى الترباية. حسبي الله ونعم الوكيل. بحب الهوية البصرية، بحب الهوية بالثياب، بحب الهوية الموسيقية. لك ان شاء الله خفاش مأكلة بمصه لدمك مص الهي، شو بدك تعدلنا العيلة كلها ولا؟ لأنه يعني بحب التميز بحياتي كلها، بحب كون إنسان مختلف. العمى برجوازي هذا. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الحج عند جارنا. مع السلامة.